تقدست عن الأشباه ذاته ودلت على وجوده آياته ومخلوقاته، وأشهد أن لا إله إلا الله وسع الخلائق خيره ولم يسع الناس غيره، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى سائر من اقتفى أثره واتبع هديه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فحياكم الله إلى هذا الدرس المبارك. عنوان الدرس اليوم: والذين هم بشهاداتهم قائمون، وهي آية من سورة المعارج ذكر الله عز وجل فيها قرابة 8 أوصاف لأوليائه وعباده الصالحين. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين. ثم ذكر جل وعلا بعض صفاتهم حتى انتهى جل وعلا إلى قوله: والذين هم بشهاداتهم قائمون. الشهادة في الإسلام إنما يراد بها دحر الباطل وإقامة ماذا؟ الحق. أحسنتم، دحر الباطل وإقامة الحق. ولذلك جاء الشرع بالنهي عن شهادة الزور، لأن شهادة الزور عياذا بالله إنما يراد منها دحر الحق وإقامة الباطل. ولما يقول الله: والذين هم بشهاداتهم قائمون، قائمون جمع مذكر سالم، ما مفرده؟ قائم. ولا يقال في الشيء أن فلانا قام به إلا إذا كان هذا الأمر ماذا؟ عظيما جليلا. والشهادة إذا قام الناس بها ينجم عنها أن ذلك الشاهد قد يتعرض للإحن والبغضاء والعداوات ممن شهد عليهم، وهو لا بد أن يشهد بالحق. فلو قدر أنك شهدت على أحد شهادة حق وصدق فدحر الباطل الذي جاء به ورجع الحق إلى أصحابه، ما الذي ينجم عنه؟ ينجم عنه أن هذا الرجل الذي كان متلبسا بالباطل سيحمل في قلبه عليك الضغناء والحقد والبغضاء، وربما يأتمر عليك. فخوفك من قبل أن هذا الرجل ربما يضرك يجعلك تحجم عن الشهادة. ولهذا قال الله عز وجل: وأقيموا الشهادة لله، وأقيموا الشهادة لله. فليس كل أحد يقدر أصلا على أن يشهد، فالشهادة في شأنها في أصلها شأن عظيم، فسمى الله عز وجل بها تحمل الشهادة والقيام بها، سماه أمرا عظيما بدلالة قرينة اللفظ. الله يقول: والذين هم بشهاداتهم قائمون. نبقى أولا في التأصيل العلمي. ما التأصيل العلمي؟ الإخبار الذي يقوله الإنسان يحتمل 3 أحوال. كم حالة؟ 3 أحوال. سأتي أنا ب2 وحاولوا أن تأتوا أنتم بالثالثة. فمثلا ما اسمك أنت؟ باسم. والشيخ علي. فلو أنا قلت الآن أخبرت القاضي أن لباسم حقا على علي، مالا عند علي، هذا في شرع الله يسمى شهادة. إذا ما الشهادة؟ إخبار بحق للغير لدى شخص آخر غيره. ماذا؟ إخبار بحق الغير، يعني غيري أنا، لشخص آخر غير الشخص هذا، فهذا يسمى شهادة. فإن جئت أنا للقاضي وقلت له إن لي حقا لي مالا عند علي، هذه تسمى شهادة؟ لا تسمى شهادة، تسمى بالشرع تسمى دعوة. وفي الحديث: البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. فأنا إذا ذهبت إلى فضيلة القاضي وقلت له إن لي 30,000 عند علي، فالقاضي سيقول لي: أين ماذا؟ أين البينة؟ أين الشهود؟ وإن لم يكن عندي بينة ولا شهود يلزمه بماذا؟ باليمين على بعض الأقوال. البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. واضح الآن؟ الحالة الثالثة: جئت أنا للقاضي، الآن كلها إخبار، الأولى والثانية. فجئت للقاضي أريد أن أخبره، وقلت له إن لباسم عندي 30,000. إن لباسم عندي 30,000. 30 اسم إن مؤخر منصوب. واضح الآن؟ هذا يسمى شهادة أو دعوة؟ إقرار. أحسنتم، خفت أن تقولوا أحدهما، لست ملزما بقول أحدهما. هذا يسمى ماذا؟ إقرار. إذن أي إخبار ينقسم إلى كم قسم؟ إلى 3 أقسام، ينقسم إلى شهادة، وينقسم إلى دعوة، وينقسم إلى إقرار. واضح الآن؟ حديثنا هنا والذين هم بشهاداتهم قائمون عن ماذا؟ عن الشهادة، ليس عن الدعوة وليس عن الإقرار.
هذه الشهادة تختلف في أحوال عدة، وأعان الله مشايخنا القضاة. نأتي لقضية الشهادة من طرائق عدة. يختلف عدد الشهود بحسب المشهود عليه. فتلك الفاحشة البغيضة الزنا يلزم فيها كم؟ 4، ولا بد أن يكون هؤلاء ال4 رجالا، ولا تقبل شهادة المرأة في الزنا أبدا. هذه حالة الأولى. كم؟ 4. في حالات الجنايات ذات الحدود كالقتل والسرقة يطلب فيها كم؟ شاهدان، ويكون رجلين. الحالة الثالثة الشهادة في الأموال وما قاربها، فهذه الأصل فيها كم؟ رجلان. فإن تعذر فإن رب العزة يقول فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء. هذه كم حالة الآن؟ 3. حالة أخرى، لو فرضنا أن رجلا كان غنيا، يعني شائع عند الناس غناه، وأهل الغنى غالبا لا يكونون مخفيين، ثم إنه جاء فجأة يطلب مالا، والأصل أنه غني، فلما سألناه قال أصابتني حالة فاقة، المركب الذي فيه البضاعة غرق، المصنع احترق، قال علته. هذا يحتاج إلى أن يثبت هذا بشهود حتى يأذن له القاضي، يأذن له ولي الأمر أن يطلب من الناس المال. والأصل فيه حديث قبيصة بن محارب الهلالي رضي الله عنه. كم شاهد هنا؟ 3. كم؟ 3. فإن النبي عليه الصلاة والسلام قال في هذا الحديث حتى يقوم 3 من ذوي الحجى من قومه فيشهدون أن فلانا أصابته فاقة. حتى يقوم 3 من ذوي الحجى، من ذوي العقل، مشهود لهم بالعقل والمروءة، فيشهدون أن فلانا أصابته فاقة. هنا كلامنا عن عدد ماذا؟ عن عدد الشهود. ما الذي يشترط في الشاهد نفسه؟ أول ذلك الإسلام، وإنما تقبل شهادة الكافر في الوصية حال السفر، في الوصية حال السفر لآية المائدة المعروفة فآخران من غيركم، والبلوغ والعقل والعدالة. ونحن لا نستطيع أن نتكلم فقهيا تفصيلا، هذا لقاتل الفازي، أنا أقرب لك الموضوع: الإسلام والعدالة والبلوغ والعقل. ثمة أقوام لا يصلح أن يشهد بعضهم لبعض، كالإنسان مع فرعه وأصله، فلا يشهد الوالد لولده ولا الولد لوالده. وعند كثير من الفقهاء لا تشهد الزوجة لزوجها ولا للزوج لزوجته، لأن حصول المنفعة هنا ظاهر، يعني الولاء والمحبة قائمة، فصعب جدا أن يشهد أحدهما للآخر. هذا في قضية ما يأتى به للشهود. تأتي مسألة شهود الرجل الذي يشهد وهو مجهول الحال، والأصل فيه حديث خرشة رضي الله عنه قال كنا في مجلس عند أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، فجاء رجل يشهد، فقال عمر رضي الله عنه إني لا أعرفك ولا يضرك أني لا أعرفك. وقد يوجد في الناس في البعض عياذا بالله من الكبر أنه يرى أن من لا يعرفه كأن الناس كلهم لا يعرفونه، فعمر يقول للرجل إنني لا أعرفك، ثم أدبا قال ولا يضرك أني لا أعرفك، لكن ائتني بمن يعرفك، يعني يعدلك. فقام رجل فقال أنا أعرفه يا أمير المؤمنين. قال تعرفه بماذا؟ قال بالعدالة. قال أنت جاره الأدنى الذي يعرف مخرجه ومدخله؟ قال لا. قال أتعاملت معه بالدينار والدرهم التي يعرف بهما الورع؟ قال لا. قال أسافرت معه حتى ترى كرائم خلقه؟ قال لا. قال إذن لا تعرفه. ثم قال للرجل ائتني بمن يعرفك. فلم يقبل عمر رضي الله عنه وأرضاه كما في هذا الحديث ما يعرف بمجهول الحال. مجهول ماذا؟ الحال، يعني القاضي لا يعرفه، لم يستطع أن يثبت ما يدل على عدالته، يحتاج إلى من يعدله. واضح الآن؟
جاء حديث آخر من حديث سنين رضي الله عنه، هذا صحابي ماشي هو في الطريق، تكلمت أنا بالعامية، ماضي في الطريق فوجد لقيطا أخذه، ذهب به إلى أمير المؤمنين عمر. كان قديما يسمون اللقيط منبوذ، يسمونه منبوذ في القرآن. فنبذناه، ما معنى نبذناه؟ طرحناه. فالوالد أو الوالدة الذي طرح هذا الغلام طرحه لأنه لا يريده، وهذا يعني رضيع صغير. فقال يا أمير المؤمنين إني وجدت هذا المنبوذ فأخذته. فقال له عمر ما لك وما لهذه النسمة، يعني النفس، فأخذتها؟ قال وجدته منبوذا فأخذته. فقال عمر رضي الله عنه وأرضاه لعل الغوير بؤسا، عسى الغوير أبؤسا، عسى الغوير أبؤسا. هذه أطول لكم شرحها، عسى الغوير أبؤسا. عسى الغوير أبؤسا هذا مثل تقوله العرب لمن يرتاب فيه، يعني الإنسان أحيانا يريد أن ينجو فيقع، يريد أن ينجو فيقع. كلمة عسى الآن تأتي تفهم المثل على ضربين. على كم ضرب؟ على ضربين. ضرب يراد به الإشفاق، وهذا أكثر استعمالها. مثلا ابنها يخرج للاختبار فتقول له بالعامية عساك تنجح. ما معنى عساك تنجح؟ تطمع من الله جل وعلا أن هذا الابن ينجح. هذا استعملها أبي وأبوك وأخي وأخوك وأنا وأنت مع أبنائنا. واضح الآن؟ لو أنك الآن وأنت ماضي في طريق تريد أن تلحق الطائرة، فأحد الركاب معك قال هذا الطريق طويل فلنأخذ طريق كذا، يعني مثلا بدلا من طريق المدينة نفرض نأخذ طريق الأمير ماجد مثال، فأخذتم طريق الأمير ماجد فوجدتوه مزدحما، فقال أحدكم من الركاب بالعامية، أنا مضطر أتكلم بالعامية هنا، قال عسى مثلا ما تورطنا. هنا عسى ما تورطنا غير الأولى، أول طمع يريد النجاح، أما الآن خوف من الورطة. واضح؟ هنا عسى ليست الأولى، هنا خوفا، أما الأول طمعا وإشفاقا. واضح الآن؟ عسى الغوير أبؤس هذه من الثانية ليست من الأولى. جماعة من الناس جاءهم قوم يداهموهم، دخلوا غار، تصغير غار ماذا؟ غوير. لما دخلوا الغار أطبق الغار عليهم فجاءهم شيء أشد مما هم هاربون منه، فقال أحدهم عسى الغوير أبؤس، يعني عسى ما نلاقي البأس في هذا الغار. وقد اختلف في المثل اختلافا كبيرا، لكن أنا أحاول أن أعطيك صفوته. واضح الآن؟ الآن عد إلى عمر. لماذا قال عمر عسى الغوير أبؤس؟ هو عمر تكلم بوصفه أمير المؤمنين، ما تكلم بوصفه الصحابي الجليل. لماذا؟ أمير المؤمنين مسؤول عن بيت المال، فهو خشي أن الرجل يكذب وأن هذا الطفل ليس منبوذا ولا لقيطا وأنه ابنه. وكان عمر قد كتب الدواوين ويعطي هذا اللقيط إذا وجدت عائلة أخذت لقيطا يعطيهم نفقة اللقيط، فخشي أن هذا الرجل ادعى أن هذا اللقيط منبوذ وأنني أنا أخذته وأنني أريد أن أحسن إليه، فيريد مالا زيادة على ماله وهو في الأصل من قرابته، ولده أو ولد ولده. واضح الآن؟ فعمر لم يصرح، إنما ذكر المثل، قال عسى الغوير أبؤس، يعني عسى ما أن تكذب وجدت رجل مثل عمر يكتشفك. واضح الآن؟ فقام رجل عند عمر فقال يا أمير المؤمنين أنا أعرفه، إنه رجل صالح. فقال عمر خذه ونفقته علينا. الآن عمر لم يشترط ماذا؟ الشهادة هنا العدالة، لأنه يعرف من يعرف هذا الذي عدله، هذا لا بد فيه من قراءة التاريخ. عمر عندما تولى الخلافة كتب الدواوين وجعل الناس أقسام،
وجعل على كل قسم عريفا. إلى الآن الدولة تدخل أمارة المنطقة مثلا يوجد شيخ اسمه معرف، يعرف بأفراد قبيلته. هناك عمدة في الحي يعرف بأفراد الحي، فإذا أتيت بورقة من عمدة الحي تكفيك عند الدولة، البطاقة الشخصية تكفيك عند الدولة، معرف في القبيلة يكفيك عند الدولة. فهذا الرجل الذي كان عند أمير المؤمنين هو المسؤول عن هذا الرجل وغيره من جماعته. فلما قال له يا أمير المؤمنين إنه رجل صالح، قبل أمير المؤمنين رضي الله عنه وأرضاه دعواه، واضح؟ لكن في الأول قال عسى الغوير أبؤس خوفا من أن يكون هذا الرجل قد ادعى أن هذا منبوذ وأنه في الحقيقة ابنه، وأراد بذلك جمع المال. هذه أي أحد يتولى يعني أمر لابد أن يكون فطنا حتى يطمئن الناس إلى عقله كما يطمئنون إلى أمانتك، وليس كل أمين قوي. وأختم لكم بشيء إما يعني من تجارب الحياة. في إحدى الشركات أرادت أن توظف مديرا، هذا شيء معاصر ويقول على عجل حتى الوقت يعني، وكانوا يشترطون في هذا المدير أن يكون رجلا رزينا لا يحركه ما يعرف بالرأي العام، يعني يدخل 2 3 من الموظفين ويغيرون رأيه، فيريدون رجلا ذا مهل. فطلبوا المسابقة، جاء كثير من الشباب من الفئام 40 50 60، وضعوا في صالة قدمت لهم ورقة أسئلة، وفي الأسئلة السؤال الأول ويتكون من 20 فقرة، ثم سؤال واحد في الأخير، السؤال الثاني، السؤال 20 فقرة إجابة صح أو خطأ. ومكتوب في الاختبار في الأول مدة الإجابة دقيقتان، فأي إنسان يبغى يجاوب مباشرة، فأخذوا يجاوبون صح خطأ كل واحد حسب معرفته. لما وصلوا للسؤال الثاني مكتوب فيه السؤال الأول ملغى، المطلوب إجابة السؤال الثاني فقط. من الذي فاز؟ من قرأ الأسئلة قبل أن يجيب. فمن قرأ الأسئلة كاملة لم يجيب إلا على السؤال الأخير، ومن استعجل حتى الدقيقتان لا تفوت وبدأ يجيب اكتشف في آخر الأمر أن القضية كلها خدعة. فالقضية مثل هذه عمر رضي الله عنه وارضاه هو في ورعه وصدقه للناس، لكن أموال الناس بين يديه لا يمكن أن يأتي أحد فيستغفره ويأخذها. ولذلك قيل فيه عمر أتقى لله من أن يخدع وأعقل من أن يخدع، والعلم عند الله. وصلى الله على محمد وآله.